ظهور جديد للفنان لقاء الخميسي. الظهور المرة دي مختلف، مش زي المرتين أو التلاتة اللي ظهرت فيهم بعد الأزمة بتاعتها وخيانة محمد عبد المنصف جوزها ليها. المرة دي ظهرت وقالت نصايح للبنات المتجوزين، أو بمعنى أصح الستات المتجوزة. قالت ازاي لو عندهم أزمة أو مشكلة في حياتهم ازاي يحلوها، وقالت ازاي يواجهوها، ولو عندكم أطفال فالموضوع أكبر بكتير. تفاصيل هنشوفها مع بعض، بس في الأول صلوا على النبي. طبعا كلنا كنا عارفين وسامعين عن أزمة لقاء الخميسي الفترة اللي فاتت، وعن خيانة جوزها ليها لمدة 7 سنين، وإن هي ازاي ما كانتش عارفة وازاي ما كانتش حاسة، وكان بيبات عندها ازاي لما انت كنت بتطلعي دايما وتقولي ان انتوا ما كنتوش بتغيبوا عن بعض ثانية واحدة. طلعت بعدها لقاء الخميسي ب3 فيديوهات، والفيديوهات كانت على ابلكيشن التيك توك. اول واحد ليهم كانت بتتكلم عن ان هي ازاي هتتعامل مع المشكلة، وقالت ان محدش يسألها ومحدش يطلب منها ان هي تطلع تتكلم. وتاني مرة ظهرت وهي بتغني، تالت مرة ظهرت وهي بتغني. في ناس قبل الموضوع عادي وان هي عندها صدمة وان هي في اكتئاب من الكارثة اللي واجهتها، وفي ناس بدأوا يقولوا لها احنا كنا متعاطفين معاكي، وايه اللي انت بتعمليه ده يا فنانة، وان احنا كنا زعلانين علشانك. اللي بعديها على طول ظهرت الفنانة لقاء الخميسي، وهي كانت بتدي نصايح للبنات المتجوزة او الستات المتجوزة، وقالت حرفيا لو انت عندك مشكلة في حياتك وبتواجهك انت وشريكك، ولو انت بتحبيه فحاولي ان انت تراجعي نفسك تشوفي ايه اللي خلاه يعمل معاكي الحاجة دي، وليه دايما بيزعلك. وبدأت ان هي تتكلم ان الطلاق مش حل نهائي لاي مشكلة بتقابلكم، ولو بتتخانقوا فمش لازم يبقى كلامك الوحيد هو عن الطلاق، وان انت ممكن تتطلقي حتى لو الحياة سهلة قدامك، وان انت هتشوفي ان انت هتكملي حياتك عادي. ده تمام ان انت تعملي كده لو ما عندكوش اولاد، انما لما يكون عندكوا اولاد بصلهم كويس جدا وفكري في الحياة بعد الانفصال هيبقى عامل ازاي. لو في مشاكل مين اللي هيتأثر بيها، بالذات لما يكون عندك عيل واتنين وتلاتة. فلازم قبل ما تفكري في الطلاق فكري في اولادك، حطهم قدام عينيكي وفكري فيهم شكلهم هيبقى عامل ازاي قدام الناس، هيواجهوا المجتمع ازاي. وكملت كلامها وقالت لو في ما بينكوا عشرة فادوله فرصة مرة واتنين وتلاتة، مش لازم من اول غلطة تقرري ان انت تنفصلي. في ناس اتقسمت نوعين، النوع الاول اللي قالوا دي ست اصيله وست بتصون العشره، وان هي هتدوله فرصه تانية، بالذات ان هما في ما بينهم اولاد، وبداوا ان هما يفهموا ان الكلام ده اللي هي بتعمله في حياتها، ان هي مش هتنفصل، وان هي هتسامح جوزها وهتكمل معاه، بس هتبقى موجوعه من اتجاهه. وفي ناس تاني بدأ يقولوا لها هو انت بقيتي شبه شيرين، هو انت اتعديتي من شيرين، هو اوسى ده اللي هيجيبك الارض زي شيرين. بص على الفنانه شيرين لما كانت بتسامح حسام حبيب اكتر من مره، شوف النتيجه وصلت بيها لفين. وبكده يبقى وصلنا لنهاية الفيديو. قولولي في الكومنتات انتوا شايفين ان لقاء الخميسي هي عملت الصح، ولا هي المفروض كانت تحافظ على كرامتها وتنفصل. كده وصلنا لنهاية الفيديو، اشوفكم في فيديو جديد، في امان الله، مع السلامة.